الخير على الخوت. تحياتي السي محمد، تحيات الناس ديال اكادير. واخا الخوت، حنا نبداو ان شاء الله الاجابة على الاسئلة ديالكم. نديرو غير واحد كويس ديال اتاي. المهم اتاي tisane، نجاوبوا على الاسئله. صباح النور اخويا، صباح النور. سي بن مولاي، تبارك الله عليك اخويا. سلام خويا امين، صيفط لك في الخاص الا ممكن تقرا. صفاء اختي عاود صيفط، راه كاين l'équipe هي اللي كتجاوب على الميساجات اللي في ال privé. عاود صيفط، عاود صيفط. صباح النور اختي هلال. network security مالها؟ تحية خاص الله يحفظك اخي سيمو. خير غيب بخصوص التوثيق، شنو الشروط؟ التوثيق شنو؟ انستغرام ولا فيسبوك؟ فيسبوك اخويا صعيب. خويا راغب، الا ما حيد لينا القنوات الخايبين في يوتيوب راه شوهونا بزاف. خويا ما محقيش ندير هادشي، كاين قانون في البلاد، ما محقيش اخويا نتعدى على شي واحد في la chaîne ديالو واخا يكون هو مستفز. اللي كيضرو شي محتوى يمشي يدير شكاية. وانتم ما شكيتو دابا هذوك اللي نصبوا عليكم في الدواره تبقاو هادشي. خويا مين واش الفوتوغرافي ما يدار؟ ممكن تصور وتبيع في مواقع، راه سبق ليا. ممكن تبيع في مواقع، راه سبق ليا وشرحت هذاك الشيء في يوتيوب. كيف نتعلم ال hacking من الصفر كيف تصبح هاكر احترافي، ديرها في المدونة عندي في la barre de recherche وشوف هذاك الفيديو. خويا امين تتسلم غير على البنات، حنا لا. اخويا هاد الهضرة هادي قولها لشي واحد اللي باقي في عمره 18 عام باغي يتيتز مع راسو. حنا درناها وليدات وليدي. محمد اش بان لك في ال domaine POD، واش فيه ما يدار؟ فيه ما يدار. نفيد منى، سلام، s'il vous plaît, et c'est possible de récupérer des photos d'un mini iPad série 3. شنو وقع لهاد الايباد série 3 اختي منى؟ خصني نعرف شنو وقع ليها. NFT مالو؟ خويا امين واش كاين احسن من الكريبتو؟ خويا كيفاش احسن من الكريبتو؟ علاش كتهضر؟ الكريبتو اخويا الا بغيتي ت investir فيه، ولكن زعما كيفاش كاين احسن من ال crypto؟ ال crypto كيدار مع شي حاجة، تقدر ديرو مع شي حاجة، ماشي تبدا به من الدقة الاولى وعندك 20,000 ريال وبغيتي دير لاباس. السلام عليكم، جمعه مباركة، الله يحفظك اخويا علينا وعليك. بغيت ن télécharger 1 جيجا ملي تقادى الانترنت نستعملها. خويا امين شنو خويا امين شنو الراي ديالك؟ خويا امين شنو الراي ديالك في HP ZBook 15؟ خويا انا خويا البشير ننصحك تفوت عليك HP. HP اخويا فيها بزاف ديال فيها المشاكل ال hardware بزاف. خويا البشير انا ننصحك تفوت عليك HP. اما هو ك configuration مزيان، المشكل اخويا في الشركة المصنعة. اذا امين كيقول سلام خويا امين، بغيت نسولك كيفاش ندير نرد فيس تاعي، نسيت على الكود، مع العلم اني ما نقدو بالنمره والنمره توضرات، وملي مشيت عندهم باش نردها قالوا لي عطاوها لشي واحد. اذا الحل اخويا اللي عندك هو انك تتصل بهذاك شي واحد وتشرح ليه الظروف ديالك، ولا بغيت ترجل معاك تصيفط ليه الكود ويعطيه لك. هذا هو اللي كاين اخويا امين. شي حل اخر اخويا امين راه ما كاينش. بغيت نوثق حسابي على الانستغرام، كيفاش ندير؟ غادي تصيفط الانستغرام بعد ما توصل، خصك على الاقل تكون عندك شي نص مليون. غتقول لي لا راه كاينين الناس اخرين كي واخويا الا بغيتي انت عندك 100,000 وبغيتي توثق هذيك اخويا، راه حنا في الشركة عندنا كنحسبوها ب2 المليون، 20,000 درهم. بالنسبة كنت اداب وبغيت ندير informatique، ريحان، ما كاين حتى شي مشكل، غادي تمشي المدرسة اللي هي معتمدة وغادي تقراي l'informatique. كيفاش اخويا من نرجع كاع les dossiers مشاو ليا من disque dur؟ خويا على حساب مشاو ليك، غادي تخدم بواحد ال programme سميتو، ما عرفت واش تصاور هما ولا، المهم كاين واحد ال programme واعر سميتو PhotoRec. واش كاين الفطور؟ يلا فطرنا اخويا، مرحبا بك. وسام، السلام عليكم سي امين، بغيت نسول شنو هو الراي ديالك في الحملات الاعلانية اللي كيديروا بعض الاشخاص انهم كيطلعوا قنوات يوتيوب وكيحققوا الشروط في اقرب وقت؟ اخويا هذاك الشيء ما غاديش نقول لك ما خدامش، خدام، ولكن المشكلة فيه انه يعني على حساب الناس اللي كيتواصلوا معنا، يعني اما كيتسد لهم الادسنس اما كيتسد لهم. فكرتوني والله الا live بالله عقلتوا، واحد خونا، شي خوتنا دايرين بينا الاشهار ياك. اي فكرتيني، دابا جبت الاشهار وانا نتفكر، بلاتي بالله، والله الا live بالله. وقلت لهم في الستوريات راه حيدوا داكشي، ساعة ما حيدوش، سحبوا مش كنتفلى انا. كنعتذروا. مشغول. الو، قولي لي واش جا صبري دا التليفون؟ ما جاش؟ جا عندك دا معايا جا. تنهضر لك على صبري، صبري تنهضر لك على المشكل ديال هذاك خوتنا اللي كيديروا الاشهار، واش جا دا التليفون باش يديه لسميتو؟ واش جا عندك خدا من التليفون اللي فيه les stories داك ديال هذوك خوتنا اللي كيديروا بيا الاشهار؟ ما جاش؟ تا بربي الا قلبوا عليها بالله. لا، حيت قلت لك واحد المرة قلت لكم الخوت راه ما باقيش يديروا ليا شي واحد الاشهار، تيسحابكم انا كنت. استاذ صبري، كي داير؟ لاباس عليك؟ الله يحفظك. قول لي ما دزتيش التليفون تاخذو باش دير لهذا المفوض قضائي؟ يا الله، اليوم الله يرحم لك الوالدين، باش نهار الاثنين دار الشكاية. يلاه سير، الله يعافيك. نعم. وقسما بالله ويجي طلبني شي واحد، لا حيت هضرنا معاكم ودرنا في الستوريات وقلنا لكم حيدوا داك الزمر، درتها لكم، قلت لكم حيدوا داك الزمر وما سمعتوش ليا. دابا بلا ما يجي شي قمقم يطلبني، سالينا، ديروا فكوها مع المحامي. اخويا امين، عندي باك اداب ودرت la fac ما عجبنيش الحال، ودابا امين اش ندير؟ خويا درت اداب la fac ما عجبنيش الحال. خويا دير اش بغيتي دير، دير داكشي اللي بغيتي انت. اخويا درتي باك اداب ودرتي la fac وما عجبكش الحال، سير اخويا دير l'informatique، ولكن l'informatique راه يمكن تقراه. هذا ثاني غباء، هذا غباء غباء ديال المسؤولين ديالنا. شوف هذا التصنيف الغبي. هذا تصنيف غبي وتصنيف تجاري بجوج الحوايج. دابا انت اخويا بحال انت داير اداب وبغيتي دير l'informatique، تيقولوا لك اخويا لا، ما يمكنش تقرا في الدوله، خاصك تقرا في ال privé وتاخذ الدبلوم ديالك في ال privé. هادشي اللي تيقولوا لك اخويا، يعني خاصك تمشي باش تاخذ واحد الشهادة عندها يعني معتمده، فهمتيني؟ واخا حتى ال programmation، البرمجه، راه حفاظه، راه اكثرية حفاظه. لا، ما يمكنش الادبي يديرها. هذا تصنيف غبي، فهمتي؟ وهذا اللي النهار الاول تنقولها ليه، النهار الاول اللي درتيها انت غبي. وعلاش تاني غبي؟ حيت عندنا هاد الناس هادو قدام، ناس شراف قدام، فهمتي؟ مخو قديم والانفه تيدير هكا، فهمتي؟ ما تيرضاش، قاعد لا نديرو هادو هكا، لا نديرو لهادو هكا. هاد التقسيم هذا علاش قسمتي انت؟ علاش قسمتيه؟ علاش واحد اخويا باك شد باك بغى يدير l'informatique يديرو؟ سوقك انت؟ لا، هذا خصنا. شكون انت؟ شكون انت تتحدد مصير واحد؟ وملي هكا ممنوعه، علاش خاصو يمشي يقرا في ال privé؟ ما يقراش حتى في ال privé. علاش هو يمشي يقرا في ال privé؟ الدبلوم ال privé مقبول والدبلوم الدولة ما مقبولش. الصافا نتوما ولا والله ما عرفت باش كتفكروا، قسما بالله. على ما ماشي معقول هادشي، ما ماشي معقول. اش تقول؟ ادبي حمار؟ هادشي اللي بغيتي تقول لينا، تقول لنا ادبي حمار؟ يا ودي الله يدير لينا شي تاولت الخير في هاد البلاد، وحق الله، والله العظيم تيسيرونا غير لقاوها واجده، فهمتي؟ لقاوها واجده. كان الناس لقى باه رجل اعمال ولا لقى باه déjà هو سابقو في السياسة ولا جا لقاها واجده، دخل لقاها واجده، فهمتيني؟ تيحلموا علينا كما بغاو صافي، ماشي واحد اللي زعما داخل بعقلو ولا عارف اش كيدير. اش غادي نديرو اخويا؟ لنا الله، هادشي اللي كاين، لنا الله. امين واحد تصور معاك ودايرها في carte visite كيبيع بها compte نتفليكس باثمنه خيالية. انا داير الاقسام التحضيريه، واش plan؟ Plan اخويا، هذا التصنيف كاين غير في المغرب وللاسف اخويا. بصح الادبيين ممنوعين بزاف ديال المجالات يقراو، هادشي ماشي معقول. وياه. خويا امين، مسيره موفقة، مقبل على الرحلة في قارة افريقيا ان شاء الله بدراجه هوائية. بغيت نسولك على الدرون، واش مرخص لها هنا في المغرب قبل ما نشريها؟ لا، ما مرخصش لها، ولا لقاوها عندك تصادروها. خويا امين، الراي ديالك في TRW؟ والله ما عرفتها، بغيت نولي احترافي بحالك كي ندير؟ خويا انا ماشي محترف، انا غير واحد الانسان كي partager. كاينين الناس اللي كثار مني في الاحتراف وما تيبانوش. بالنسبة للمجال، هو مجال خصك تكون اولا كتحبو. الا كنتي كتحبو راه بطبيعة الحال كتمشي فيه، كتكون فضول، لان الفضول المعرفي هو اللي تيخليك تطور من المهارات ديالك. ملي كتبغي تنعس كتبقى تطرح على راسك اسئله، كيفاش تخدم هادي، كيفاش هادي، اش بان لي، واه ما كرهتش ندير هادي، وتمشي تقلب. هادشي اللي كيخليك اخويا. والاحتراف كذلك من غير التعلم هو ال practice، لانه ما يمكنش تقول، ما يمكنش تحترف واحد الحاجة الا ما خدمتيهاش بيديك. داكشي علاش كنقولوا في التعلم، في مرحلة التعلم، surtout الا كنتي كتعلم، كنتي مبرمج او لا كنتي مثلا كدير réseau او لا هذا، انه راه خاصك ت pratiquer. اما تبقى غير تتشحن هذيك الحقيبة المعلوماتيه ديالك بلا ما تخدم بهذاك الشيء، راه ما يمكنش، لانه المجال كيستدعي واحد شوية التجربه. السلام عليكم، انا تلميذه اولى بكالوريا، حلمي ان اجد بعد البكالوريا مدرسه في الخارج وتتكلف بمصاريفي، هل لديك معلومه؟ ارجو منك ان تعطيني معلومات اكثر حول. اختي كوثر، غتسولي ابو جاد، هو اللي كيدير التوجيه، انا ما كنديرش التوجيه اختي كوثر. الا قلت لك شي حاجة غير بغيت نكذب عليك. خويا امين، واش Etsy فيه ما يدار؟ فيه ما يدار اخويا امين. شنو هما المشاكل في اول معاملات ديال بايبال؟ خويا امين، شنو هما المشاكل؟ في اول معاملات ديال PayPal؟ ما فهمتش السؤال اخويا وبيع، عافاك طرحوا لي بشي طريقه اخرى. شنو هما الطرق ازالة الفيروسات من الهاتف؟ هت installer Malwarebytes. كيفاش نتعلم ونشد ديبلوم الاحتراف البلوك تشين في المغرب؟ فين غتقرا البلوك تشين في المغرب؟ والله ما عرفت، كذبش عليك. لو تكرمت، ايش افضل تطبيق لتسجيل المكالمات؟ اخيكي ام 18، بالنسبة لسؤالك يا صديقي، إذا كنت تستخدم إصدار حديث من أندرويد فلا يمكن يا صديقي أن يعمل معك أي تطبيق لتسجيل المكالمات، لأن شركة جوجل منعت هذه المسألة في نظام تشغيل أندرويد من أجل الحفاظ على خصوصيات الأفراد. لكن إذا كنت يعني مصر على أن تثبت التطبيق، فيجب عليك صديقي أن تقوم بترويت الهاتف، أي الحصول على صلاحيات ال root في هذا الهاتف، وعليه يمكنك تثبيت أي تطبيق تشاء سيقوم بتسجيل المكالمات على هاتف أندرويد. إذا جوليان Egypt، مرحبا بك يا صديقي من مصر. خويا أمين، في عمري 15 عام، باش نصحني؟ النصيحة في ماذا يا أخي الكريم؟ دوي كريبتو؟ لا. واحد الوكيل العام لجلالة الملك صيفط لي واحد المنشور وانا غادي نقراه عليكم باش تعرفوا الخوت، راه هادشي الكريبتو راه ما كاينش اللعب. هادشي راه دابا القضاة تيدور بيناتهم هادشي، باش تعرف. امين دوي، لا امين ما بغى لينا الخير. اسمع، ما بغى لك الخير، اسمع. المهم زميل المحترم وزملاء المحترم، محكمة النقض، اسمع قرار محكمة النقض تحت رقم 462/3 بتاريخ 2021 03 24، يعني العام اللي فات، الذي أقر، اسمع الحاج، اسمع الحاج، اسمع السي أمين دوي، عدوي لينا، اسمع اسمع دوي لينا، الذي أقر أن تحويل العملة الوطنية إلى عملة أخرى وتداولها في منصات إلكترونية بما يعادل قيمتها من الأورو والدولار، قيمتها من الأورو والدولار والعملات الإلكترونية، دايرين لي هكا البيتكوين، هايا البيتكوين، يعد تحويلا غير مشروع للأموال وجنحة لقانون الصرف. القرار منشور بخانة الاجتهاد. سمعتي؟ نعاود لك باش تسمعها مزيان. ما كتبغيش الخير الناس. اجي جيب لي القفه، غتجيب لي القفه بلي غيوقع لي شي مشكل. شوف هذاك التبرهيش، الدراري الصغار اللي ما فاهم حتى وزا، بلا ما يبدا ي commenter لي، الله يرحم باك. انا دابا تنهضر معاك اش واقع في البلاد. اسمع نعاودها: قرار محكمة النقض تحت رقم 462/3 بتاريخ 2021 مارس 24، الذي أقر أن تحويل العملات الوطنية إلى عملة أخرى وتداولها في منصات إلكترونية بما يعادل قيمتها من الأورو والدولار والعملات الإلكترونية البيتكوين يعد تحويلا غير مشروع للأموال وجنحة لقانون الصرف. وسير أخويا القلم. المهم حنا تنقول لكم اخويا اش وصلني. السلام عليكم. شنو هي احسن carte bancaire اللي ندخل فيه PayPal بعدين من عمر 19 سنه؟ CIH تقدر ديرها اخويا. اخي امين، الطريقة المعتمدة انت هشه مشه بجه هجه خشه، وليس كشه حشه بشه. هادو راه بيديروا لي حشه. عبد الله تيشدو هي من زلة لسان. عندك الحق اخي امين، الخوف من القانون الرجله، هو ترى مريض. شنو هي احسن هذا؟ خويا امين الله يخليك، انا في جديد في كندا ومحتاج نحمل برامج عديدة مدفوعة بلا ما نشريها للاستعمال الشخصي، هل يمكن نواجه مشاكل؟ نعم، يمكن ان تواجه مشاكل، من الافضل ان تستخدم VPN صديقي حنكس. Alors la chaîne de YouTube Egypt واخلعتينا، ما كتبغيش الخير. بغيت نشري شي Mac من اجل البرمجه، اش من واحد باش تنصحني؟ خويا ال Mac على حساب خويا، شحال في جهدك، شحال في جهدك، شحال في جهدك اخويا، parce que تقول لي حيت les Mac عطا الله. شوف Mac ديال 2015 في 2015 باقي خدام مزيان، غير باش تكون عارف. ولكن اخويا انا المهم شتي غير MacBook Pro. Fin 2015 ولا 2014 باقي لدابا يخدم لك مزيان. خي امين، اريد تعلم الانجليزية بماذا تنصحني؟ انصحك بالتطبيق خويا، ابدا بتطبيق Duolingo. كيفاش plan RDP machine virtuelle؟ مالو؟ اشنا هو ال plan؟ سؤالك ما مفهومش اخويا. انا كندير هادشي ديال ال band كنطير contact Insta وكنرجعهم. شنو بان لك اخويا امين؟ انا كندير هادشي ديال ال band كنطير contact Insta كنرجعهم. خويا الا كيمشيو لك، الا كتقدر ترجع les comptes Instagram الا تبيراطاو هادشي وكطير فيه، دير اخويا service وبدا تتحل المشاكل. هادشي راه فيه الفلوس، راه تيجيونا الناس تيمشيو لهم les comptes Instagram، كونطات فيسبوك، يعني تقدر دير انت شي business، دير مقاول ذاتي وبدا تخدم في هادشي. تحدث لينا على AutoCopy X. لا ما عرفتوش اخويا عبد السلام. نعل الشيطان، اش بيتي عند شي خشه؟ حشه سي امين، واش انستغرام فيه الفلوس؟ خويا ما تنصورش الفلوس انا من انستغرام، انا بعدا ما تنصورش وما عندي حتى شي فكرة انه كاين شي دعم مالي كتعطي. فيسبوك فيه الفلوس والناس راه كيصوروا فيها خويا، اللهم بارك. تيجيو عندي شي دراري هنايا راه 30 مليون في الشهر، 20 مليون. فيسبوك الله قسم انا ما كنصورش هادشي من فيسبوك، نكون معكم صريح، حيت la page كما شفتوا راه يعني ما كنديرش فيديوهات بزاف وداكشي. شنو السبب ديال منع العملات الرقمية في المغرب؟ اودي على حسب البنك المغرب، قال لك اودي قضية يعني غسيل الاموال وكتستخدم في الجرائم، هذا هو السبب. خويا امين ça va؟ Ça va خويا. واع خويا امين، خدام في ال Fiverr affiliate وبغيت غير شي واحد يدخل لشي poste يديه من بعد 4 سكين يديه المول ال serveur نيشان في Fiverr. خويا امين، خدام في Fiverr affiliate وبغيت غير شي واحد يدخل لشي poste يديه من بعد يديه المول ال serveur نيشان. هادي اخويا عبد الرحمن غادي تخدمها ب JavaScript، انه ملي غيكليكي هذا تيبقى واحد شوية وكيدير ليه واحد ال redirection ال offre ديالك. ساهله هادي اخويا عبد الرحمن. خويا امين، خسر ليا ال disque dur PC مكتبي، بغيت نرد الملفات اللي فيه. واخا خسر اخويا مابقاش ديتيكتا، غتبدل la carte mère ديال هذاك ال disque dur، غتبدل la carte mère ديال هذاك ال disque، غتشري disque dur يكون نفس، غتشري disque dur يكون نفس هذاك ويكون نفس la carte mère، وحيد ال carte mère ديال هذاك الجديد وركبوا في ال carte mère ديال، حيد la carte mère ديال القديم وركب في بلاصة la carte mère ديال الجديد، وراه غيديتيكتا وغيرجع هذاك ال disque dur زاز لوز. خويا امين، شي حل، دخل فيروس للحاسوب ضرب كل شيء وما بغاش يشعل مازال. واش ما بغاش يسعل؟ ما يمكنش انه لا هو ممكن، ولكن ما يمكنش فيروس يخلي ال PC كاع ما يشعلش. واش انت تقصد ليا ما يشعلش؟ واش ما يطلعش ال Windows؟ الا كان ما يطلعش ال Windows اخويا وكانوا عندك فيه des dossiers هذا، خصك تخرج هذاك ال disque dur، تردو extraire les fichiers اللي مهمين عندك ومن بعد تفورماطي هذاك ال disque dur. كيفاش تبدا التجارة الالكترونيه؟ خويا شرحت هذا الموضوع surtout في 2020، عطيتو لاطا. تمشي اخويا دير امين رغيب التجارة الالكترونيه، تلقى اللايفات مهزوزين. خاصك دير شي شركة تليفونات. اصلا عندنا حنا شركة كنخدموا هادشي ديال التليفونات. السلام عليكم ورحمة الله. ماشي كنصاوبهم، حنا كنخدموا في واحد المجال اللي شوية شوية صعيب، ماشي مصاوبين. حنا كنستخرجوا الادلة والمعطيات التقنية من الهواتف والاجهزة الرقميه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفاش نعرف المتصلين بي اذا كان في وضعية الطيران؟ لا يا اخي الكريم، لا يمكن ان تعرف المتصلين بك في حاله وضع الهاتف في وضعية الطيران. وقل له ان يجلس الى الارض، قل له ان يجلس الى الارض. خويا امين، منين نجيبوا كتوبة ال KDP بلا حقوق النشر؟ خويا كتاب خاصك تكتبو وتكتبو، خاصك بحال كدير recherche، فهمتي؟ هذا هو ال plan. اما الا كنتي غتبدا تهز الكتوبات ديالهم هذا تبدلو تكتبو بطريقه، خاصك دير recherche. حاول انك مثلا واحد thématique مثلا تربيه الفلاليس، المهم thématique غتشدها وغدير عليها recherche في جوجل وتهز دوك les articles وتعاود تكتبهم بطريقة اخرى وتصاوب كتاب. هل يمكن استرجاع المكالمات الهاتفيه؟ استرجاع المكالمات الهاتفية في اطار ماذا؟ اذا كنت يعني مثلا اذا مثلا قمت بحذف سجل المكالمات شيء الى من هذا القبيل، تريد استرجاعه، هذه المسالة اخي الكريم لا يمكن ان تقوم بها لوحدك، تستدعي متخصصين في هذا المجال، وبالتالي يجب عليك ان تراسلنا بهاتفك. هذه خدمة نقدمها. هذا راه اخويا داخل هذا داخل في سميتو في التحقيق واستنباط الادلة الرقميه. هذا التليفون اخويا خصك تصيفطو عندي، وال prestation غاليه، يعني الا ما كانش عندك هذاك الشيء مهم فلا داعي. انا نقول لك قناة ديال الاستاذ نصر انت غترجع، راه رجعات اخويا، غير مسالة ديال الجيميل ديالو راه رجع. دابا فيما يخص دابا حنا في الاول ما رجعنا، المهم رجعت ليه الايميل هذا، صيفطو ليه صافي. انا راه زعما قال لي ودي راه اليوتيوب راه ما طالعش ليا. دابا راه صيفط الادارة يوتيوب على انه راه ما طالعش لي هذا، وقال لي فعلا، قال لك راه ما طالعش لي الادارة يوتيوب هذا غير هذا الصباح، ودابا راه غيتدخلوا باش يعاودوا يطلعوا ليه حتى اليوتيوب ديالو. الحمد لله رجع ليه الادسنس ديالو، رجع ليه الجيميل ديالو، رجع ليه كلشي. دابا هذيك غير خص يتاكتيفا ليه اليوتيوب، لانه هو عنده ال produit يوتيوب ما كاينش le produit يوتيوب، ماشي la chaîne، produit. يعني الا بالايميل ديالو دخلتي ليوتيوب.com ما يمكنلكش تاكسيدي لهذاك le produit كاع، حيت هو خصكم تعرفوا واش وقع ليه. هو راه سوبريماوه، تسوبريما من جوجل، تسوبريما هو تسوبريما من جوجل، واش فهمتي؟ la chaîne ديالو راه تسوبريمات، هو ماشي تسوبريمات، فهمتي؟ والجيميل ديالو تسوبريما. دابا هما ملي رجعوا لنا les produits جوجل ما رجعوش لينا يوتيوب. هاد TRW كتسولوني عليها بزاف، راه ما عرفتش شنو هي، واش عمله شنو هادشي، والله ما عرفت علاش كدوي والله. خويا امين واش تقدر تداول الفوركس والمؤشرات ممنوع في المغرب؟ الله اعلم اخويا، ما نقدرش انا نفتي عليك شي حاجة قانونية، خصني تنسول، ما نقدرش نقول لك صراحة. خويا امين شي نصيحة بالنسبة لل formation في ال dropshipping؟ والله اختي الهام ما تحتاجي formation في ال dropshipping، بالله العلي العظيم. والله يا اختي الا كلشي موجود في اليوتيوب، والله تنهضر معاك قسما بالله ما تحتاجي شي زوره. السلام عليكم سي امين، بخير عافاك. ما هو الفرق بين Intel Core i وال Core m؟ نعم اخويا، الفرق هو فيما يعني اولا الفرق في القوة. ال Intel Core i هو اقوى من ال Core m. ال Core m هو موجه يعني انه يستهلك طاقة كهربائية اقل، اوكي. فهذا النوع من المعالجات لا يمكن ان نوفر لك قوة، يعني في قوة فيما يخص ال performance. ال Core i هو يعني ممكن ان يكون مثلا Core m في الاجهزة اللوحيه وما الى ذلك. ال Core i يمكن ان تجده في الحواسيب. رسائل محذوفة في الواتساب هل يمكن استرجاعها؟ it depends. هاد الاسئلة خويا it depends، ما نقدرش نقول لك هل يمكن ولا ما يمكن. كاين بعض مثلا بعض الهواتف اللي كنجيو باش نسترجعوا هاد المعطيات، مثلا كيكون شي واحد سوبريماه من التليفون ديالو دوك الميساجات، مثلا شي واحد مناقر هو ومرتو، لا هذا فهمتي، رجع لنا هاد العباد كتجي هي ومرتو، تيجي واحد خصو يجي هو ومرتو، ما يمكنش لي انا نقيس ليها تليفونها الا ما عطاتني الترخيص. تيجي هو ومرتو كان فهمتي، كنقدروا بعض المرات نستخرجوهم locally ولا من ال cloud، فهمتي، وبعض المرات ما يمكنش لينا نرجعوهم. هذا so it depends، ما نقدرش نقول لك اصاحبي ممكن وما ممكنش، على حسب الحالة، على حسب الحالة نعطيك كيفاش. دابا par exemple حنا غادي غنرجعوه بال cloud، وهو داك ال cloud دايرة ال mise à jour par exemple انها مثلا كل نهار تدار ال mise à jour، ما يبقاش نقدر باقي نرجع من ال cloud حيت صافي دارت ال mise à jour في ال cloud، فهمتي. امين فوقاش المغرب غادي يدخل مجال البلوكشين والعملات الرقمية؟ الله اعلم اخويا، هاد المعلومات ما نقدرش نجاوبك عليها. المصيبة ديال هاد الساعة خاصك تشارجيها كل ساعة، هذه هي الخيبه فيها. باش نكونوا صادقين انا في المراجعات ديالي، حيت هادشي شاريه براسي غير باش بيتوين. دابا عندك هاد الهواوي هادي، دابا راك شفتوا هذيك الهواوي، راه غادي شوف اللي بغى يشوفها راه غيلقاها في واحد التصويره، ولا انا نوريها لكم، راه غيلقاها في واحد التصويره حطيتها في فيسبوك، راك لابسها. جيت انا راه نقول لك J3، J3 هي الاخرى. انا عندي لك نعطيكم غير واحد المراجعة بسيطة بين هاد الجوج هادو. نعطيكم مراجعه ديالي شخصية، تجربتي الشخصية. Alors كاينه عندي هادي عندي هادي G2 Pro. دابا راه كاينه G2 G3، كاينه الثالثة، كاين الاصدار الثالث. هذا الاصدار ديال العام اللي فات هو اللي عندي، هو هذا ال Pro، حيت فيها هذا saphir ما تيتقشرش. واخا الفرق بين هادي وبين هادي يا خوت، قسما بالله الا هادي كنضربها في يدي جوج سيمانات ما كنشارجيهاش باقي، وكتقل فيها القلب، فيها تقريبا كاع داكشي اللي في هادي. غير المشكلة ديال اللي عنده الايفون، واخا l'application ما تخدمش ليه مزيان. يعني اللي عنده اندرويد وعنده هاد الساعة بتخدم ليه مزيان مخيرة، ولكن اللي عنده الايفون هي ماشي تنقول لك مشكل، هي ماشي مشكل، ولكن ماشي ما غاديش تعطيك ال best performance ديال المكان. المهم في ال recharge ديالها كنشارجيها جوج سيمانات، تنسى ال recharge، تنسى شي حاجة سميتها نشارجيه. هاد المصيبة الكحله غالية. اولا هذيك شحال شريتها؟ هذيك شريتها بقريب قول 3000 درهم قل شي حاجة. واحد الدري باعها ليا جملة الله يرحم ليه الوالدين. المهم هي كانت دايرة في السوق 3000 درهم، هو باعها ليا بشي 2000 وشي حاجة، شي 2800 ولا شي، ما بقيتش عارف، شي حاجة بحال هكا 2800. هاد المصيبة الكحله شاريها حتى هي، دار معنا واحد السيد مزيان الله يجازيه بخير. المهم شريتها ب 5000 درهم. هاد المصيبة الكحله خصك كل ساعة charger، كل ساعة charger، كل ساعة charger، غا شوية charger. هادشي باش خايبة. وزعما الناس اللي سميتو انا والله الا تنصحهم بهادي، هادي محشيه صافي، هادي تحشات لينا 5000 درهم حنا تنلبسوها تطلع لينا في الراس. وكتجرح دغيا، هذيك ما تتجرحش. المهم تنهضر على ال Pro، حيت ال Pro دايرة 3000، هذه 5000 وكتجرح دغيا. انا باقي ما تجرحتش، ولكن شفت بزاف الناس يحضروا انها كتجرح. هذه اخويا ما تتجرحش والله العظيم، باقي هاك تدير. غيبيع كرموس الهنديات نصارى ليه مستقبل في الصعيد الالكتروني. خويا امين بغيت نخدم design. خويا انت راه قلتيها بالضحك السي سيفيل، وهذاك هذيك راه كيستخرج منه واحد الزيت، راه كيتباع بزبالات الفلوس الله يطرو، وتقدر تبيعو اونلاين. ما نعطيكش تفاصيل اكثر حيت المدام ديالي كانت خدمات في هذا الزمر هذا. الحاج دابا انت بغيتي ترمرقل علينا الساعة، ها انت خرجتي، ها انت استفدتي. والله الا تنهضر معاكم. وبزاف تركيا تيتباع هذاك الزيوت كيمشيو لتركيا. المهم هي كانت تتعامل مع تركيا ما عرفتش. خويا امين نسيت الكود ديال الفيس وعندي النمرة فاش صايبتو، ولكن ما كيوصلنيش داك الكود ديال ال confirmation. يا اختي سلمى غادي غتصلي بشركه الاتصال ديالك وغتقول لهم الله يخليكم راه فيسبوك تيبلوكي ليا، راكم تتبلوكيو ليا le code ديال الفيسبوك، الكود ما تيوصلنيش. غير غنقول لهم هادشي هما راه غيقادوا لك المشكل وغيوصلك الكود. هادشي اللي كاين. خويا امين الدفع عند الاستلام باقي فيه ما يدار. اخويا شوف هاد la question هكا وهكا، فهمتي؟ كاين الناس اللي خدامين مزيان في e-com local، راه كنسويفي معاهم نيت في هذا البيرو هذا ناضيين. كاين الناس اللي لقاو صعوبات انهم يمشيو. دابا surtout ملي كتكون اولا بعيد على كازا مشكل، السلعة ما كاينش فاش تختار، فهمتيني؟ يعني الدراري اللي خدامين brand، شوف باش الدراري اللي خدامين brand خدامين مزيان، اللي ما خدامش brand راه تيتمحن. وكاين الدراري اللي ما خدامينش brand ولكن عندهم contact direct مع ال suppliers اللي في المغرب، يعني دايرين العلاقات الانسانية، الساعة باش جاية باش دايرة عندهم، حتى هذوك خدامين مزيان. ولكن غتقول لي غنمشي للسوق وهذا، ما غنقولكش ما غدير والو، ولكن راه مكرفصه هذيك التجربة، مكرفصه بزاف surtout بالنسبة للبنات. واش ال SEO باقي خدام مزيان؟ بطبيعة الحال اخويا. شي نصائح الباك علوم فيزيائية؟ ما عندي فاش ننفعك اخويا. خويا امين، هل مجال ال design يحتاج شهادة جامعيه؟ لا خويا امين. ديما كنسولك الا ممكن، واش عندك معلومة كيفاش ممكن ندير مدرسه اونلاين لتعلم اللغات؟ شنو الشروط؟ اختي ناديه، والله ما نقدر نجاوبك في هذا السؤال هذا. هادشي خصو يتسول شي واحد اللي في القانون، انا ما نقدرش نعاونك. خويا، واش كاين شي ربح من انستا؟ شكون اللي قال لكم؟ انا بعدا راه ما تربح حتى ريال في الانستا. ما في راسنا والو. بلاتي نمشي نقلبوا على الناس يسولوني بزاف على هذا، شي حاجة تشرحات. عاوتاني عاود يخرج لنا شي مقوقع على الراس يقول لك شي حاجة تشرحات. على ما في راسكش. انا درت la vidéo. هذا خصني نكون عارف انستغرام. لا، ما كاينش، ما كاين. الانستا ما تيخلصش دابا، تيخلص ما فيهش فلوس. من نوع PC اللي يوالم واحد تيقرا في la fac؟ اختي، راه هي i3، على حساب هادشي، راه تاني على حساب ال budget اللي عندك. تقدر تبداي من i3 quatrième génération وانت طالعه الفوق. اشنو هو هاد TRW؟ TRW، واخا auto car parts. شنو هي هادي؟ coin ولا شنو؟ تريور coin هادي؟ لا اخويا، حنا يلا قرينا عليكم النص القانوني. Est-ce que le domaine de drop servicing rentable؟ Oui, mademoiselle فاتي. خويا امين، واش كاين شي حل ال FPS drop واخا عندي ال PC بمواصفات عاليه؟ خويا، المشكلة واش كتكونيكتا بالويفي؟ الا كان الويفي، حيد الويفي ديال ال câble RJ 45. كنعرف المونتاج، واش فيه الفلوس؟ اه، فيه الفلوس اخويا القريش. خويا امين، بغيت نخدم مع شي شركة ال marketing، شي نصيحه؟ نصيحتي ليك اخويا هو تعلم ال marketing. شنو هما هاد المواصفات؟ كيفاش ندير جدول PDF غير من التليفون؟ اختي مينوش، انا راه كنحل المشاكل. خويا امين، شي PC portable نقدر تبدا به i3 quatrième génération؟ خويا امين، انا ال PC ما كيدوش ليا الضو، شي حل الله يحفظك. وديتو عند المعلم، قال لي خاصك carte mère. صافي، راه خاصك carte mère اخويا. ديتي المعلم قال لك خاصك carte mère، راه خاصك carte mère. انت بغيتي شي حل بلا carte mère؟ صافي، غتانستالي في. امين، حل المشكلة عدم الاقلاع الصوت في الويندوز اثناء مشاهده الفيديوهات. نعم اخي بقري، حاول ان تقوم بتحميل الجرافيك، تقوم بتحميل driver كارت الصوت من الموقع الرسمي، ويجب ان يكون driver كارت الصوت يدعم اصدار الويندوز الذي تعمل به. اذا كان لا يدعم، انت مطالب ان ترجع الى الاصدار السابق. هل يمكن استرجاع الرسائل المحذوفه من انستا؟ لا، الوحيد الذي يمكن ان يستخرج الرسائل المحذوفه من الفيسبوك والانستا هي فيسبوك وهي انستغرام فقط. وهذه الحالات التي يتم الاسترجاع فيها هي الحالات مثلا التي تكون فيها تهديد النظام العام او شيء من هذا القبيل، حيث ان الشرطة تتصل بادارة فيسبوك وما الى ذلك من اجل استخراج هذه البيانات. اخي امين، انا خدام e-commerce، واش تنصحني نشري طوموبيل بالكريدي؟ لا لا، ما ننصحكش تشري طوموبيل بالكريدي، وما تنصحش اي واحد خدام اونلاين كيبدا يدخل فلوس يمشي يشري طوموبيل. وشحال من واحد جاي عندي هنا للمكتب وندم حيت شرا طوموبيل، وكنت قلت لكم ما تشريوش الطوموبيل، ما تشريش الطوموبيل، الله يرحم ليك الوالدين. ها حنا تنهضروا على ال bad influence، كتانفلونسا بعباد الله. انت عند راسك باش تقول على راسك وصلتي هو تشري الطوموبيل. راه الطوموبيل اخويا راه غير تتاكل الفلوس. راه والله العظيم هاد الهضرة تنقولها لصحابي، هادشي غنقول لكم قدامي تنقولها ملي تنكون مع الدراري. اقسم بالله جلاله الله، لولا الوضعية الاجتماعية اللي عندي كون لقيتيني تنسوق السانديرو ولا الداسيا لوغان هي اللي غتلقى عندي. غتلقى عندي فياستا كاع الا غندير فياستا، غتلقى عندي كليو quatre. تنهضر معاك بصح، ماشي تنبيع عليك الوهم، تنقول لك الهضرة ديال المعقول. غتلقى عندي سانديرو ولا تلقى عندي كون ما كنتش، حيت معروف عندي وضعية اجتماعيه، راه خصني نبان بطوموبيله مزيان. اما قسما بربي الجلاله، قناعتي الشخصيه، ما نفوتش كليو، كليو، سانديرو، فيستا. علاش؟ حيت هذيك اخويا داك الفلوس اللي غنمشي انا نشري بهم طوموبيله ب 80 مليون، غنمشي ندير بهم واحد rideau ولا جوج ريدويات، ولا غنمشي ندير بهم واحد l'appartement haut standing نمشي نكريها، ندخل ليا صريفه passive income، ولا غنمشي ما غندير بها شي business. علاه انا لا شريت الطوموبيل اخويا، انا هكا شريت اش بغيتي تقول زعما؟ اش بغيتي تقول؟ اش بغيتي تقول زعما؟ انا لاباس عليا، fuck الساط. انا الساط، علاش نتوما الخوت كتهتموا الراي الاخر؟ بغيت غير نفهم علاش كتهتم الراي الاخر. خاص الاخر واش انت الناجح كتنجح لراسك ولا تتنجح للناس؟ واش انت ملي كتنجح كتسنى دابا انت ملي كتنجح، واش انت كتحدى راسك ولا كتحدى عباد الله؟ راه غيكون على يقين راه غتجيب الحديده، شوف غتجيب حديده ب 80 مليون، غادي يقول لك انت شفار، انت داير، انت داير، غتجيب غير الهضره زعما تبغي يقول لك لا خونا راه خدام ودار وتقاتل، ولا غتجيب شي عين، ولا غتجيب شي مصيبة كحلة تجيك من اين لك هذا. راك فهمتيني، راك فاهم. هادشي اللي غتجيب على راسك. علاش اخو بغيت ندير طوموبيل؟ واش اخويا ديك الطوموبيله الواعره اللي كتمشي دابا، انا ملي كنشد في l'autoroute 120، راه انت كتشد 120، راه كلنا كنشدو 120 في الطريق كاملين. الدور ديال الطوموبيل، شنو هو الدور ديال الطوموبيل؟ هو نهز فيها رجلي فقط لا غير. واش المكانة ديال 20 مليون تتعطي شي تاريخ؟ ما تتعطيش المكانة ديال 10 دراهم. بحال بحال. خاصك انت ملي كتشري شي حاجة تكون انت مقتنع بها، انت انا محتاجها، انا محتاج ديك المكانه، انا محتاج داك الطوموبيل، محتاجها. علاش بغيت نشري طوموبيل؟ عندك واحد، شوف، عندك مثلا واحد عشرات الاسباب اللي علاش خاصك تشري طوموبيل، وعندك سبب اللي ما خصكش، سير شريها اخويا. لقيتي اخويا عندك 20 سبب تيقول لك ما تشريهاش، وسبب واحد هو اللي عندك، وتكون صريح مع راسك، صريح مع راسك، نمشي نشريها ونشري شي حاجة اللي غتهز ليا رجلي. هادوك تيتسموا استثمارات فاشله. هذيك هي l'influence الخايبة ديال هاد les influenceurs الزمر. كيمشي يدير 20 فيديو وهذا ويوتيوب وهذا، وتيبان لك خدا في حديده، تيسحبك انت هذاك راه صافي راه حقق الانجاز. بالله عليك واحد مكلخ سايق طوموبيله عايش غير من التفاهة في يوتيوب وداير هذيك الحديده، اش من influence كيعطيك؟ تيسحبك هذاك واصل، هذاك راه ما واصلش، هذاك راه نهار تحبس ليه يوتيوب يبدا تيبكي، يجي تيتفتف، والله تيجي تيبدا والله تجي ازمة قلبية. كمنصه طلع ال niveau. انت خاصك تكون راضي على راسك، انت اللي تكون راضي على راسك. fuck واحد اخر اش بغا يقول عليك مزيان واخا. واش انت ملي كتجلس مع راسك وتتحسب فلوس كتلقى عندك فلوس؟ خلي الاخر يقول انت ما عندكش، مالك؟ خليه يقول ما عندكش. لا خاصك انت ملي هي تخدم شوية في الويب، خاصك في راس الدرب تبان حطيت الطوموبيل باش يقولوا لك راس الدرب خونا وصل. واخا هما قالوا لك انت وصلتي، فاش نفعوك؟ زادوك في ال compte bancaire، زادوك في النجاح الشخصي ديالك، ما زادوك حتى وزه، راه ما زادوك حتى وزه. صفقوا عليك ما صفقوا، ما زادوك حتى وزه. صاحبي ونقول وخلينا دابا هادشي اللي قلت لكم الشفوي، رانا التطبيقي. راه جا عندي شحال من واحد لهاد البيرو هذا، وقسما بالله تنهضر معكم وحياه ولادي، شحال من واحد خدم في الويب واول حاجة مشى دار شرا الطوموبيل. تيقول لي السي امين شريت الطوموبيل، هو قال لي شوف، تيقول لك راه شقيت على السي امين، تيقول لي داكشي اللي تتقول لا شرينا الطوموبيل وهذا، ولكن في الاخر جابت لينا العين وما درنا والو ما هذا، وعاوتاني صدق بيعه غير تشويتي. دابا غير بالعقل كاع انت ياك شريتيها في الاول وهذا، يلاه بديتي تترقع. تنهضر بعدا مع اللي يلاه تيترقعوا، ما كنهضرش على صحاب 2 مليون دولار ولا 3 مليون دولار، تنهضر على صحاب تيترقع باش تكونوا عارفين. وخاص يكون عندك رؤية اخرى للفلوس، راه هذه ثاني مهمة. هادشي تنقول لكم par expérience. انا راه واحد الوقيته كانت تسحبني 50 مليون راه فلوس، واحد الوقيته كانت تسحبني 100 مليون راه فلوس، كنت تسحبني الفلوس هادو. وبزاف الناس عندهم هذا المنظور، دار 50 مليون في ال compte مشى شرا طوموبيل، وفي الاخر هذيك الطوموبيل مشى طب في داك الشيء، مشى باع الطوموبيل. انت تشويتي جبتيها من الاول تبان على ولاد الدرب، تيقول لك ها ضربات والحزقه مسكين راه ولا تمشي على رجليه. راه شتي ملي كديرها راه ساهله، راه ملي تتحيدها لي مشكلة غادي عاد تزيد تشوه. ولاش اخويا نديرها انا من الاول؟ محتاجها ما محتاجهاش. واش قادر تمشي في الطوبيس؟ انا وخويا واحد الوقيته راه ما قدرتش باقي نمشي في الطوبيس وما نقدرش، حيت هو معروف ما يمكنش ليا، عندي اسباب. وقتاش درتها؟ حتى تزوجت وولدت، تزوجت وولدت، وراه انا راه تنهضر لك في 2015 راه مشهور، راه قمة الشهرة، حيت ما بقيتش قادر نمشي في الشارع، ما بقيتش قادر نطلع للطوبيس، ما بقيتش قادر نركب في الطاكسي، وعندي ومرتي ولدات، كان خاصني نشري طوموبيل. وتنقول لك الطوموبيل دابا حيت وضعيتي الاجتماعية تستدعي تكون عندي سيارة زوينه. اما انا اقسم بالله العلي العظيم تركب في ال Clio ونركب في الداسي وما عنديش المشكل. انا راه مرتي شاري لها Mégane، ها هي Mégane، مال ال Mégane مالها؟ شريت لها Clio في الاول، ولكن ال Clio في المغرب شوية ملي تتكون عندك يعني مرا باقا صغيرة وهذا، الله يهدي الناس، مشيت شريت لها Mégane ديال با ديالك الكبيرة وسالينا. هاد كاين ال Mégane، كاين المرسيدس، كاين بحال بحال، باش تكون عارف. الله يرحم لكم، ما تبقاوش تتانفلونساو بشي حوايج اللي خاويين. النجاح راه ماشي هو تكون عندك، ماشي هو تبين عندك طوموبيله زوينه. النجاح راه ماشي هي تكون عندك دار زوينه، فيلا. محتاج اخويا الفيلا سير ديرها، محتاجه عندك ظروف خاصك فيلا، كافئتي راسك ديرها. ما مقتنعش بالفيلا ما نديرهاش، tout simplement. شخصيا انا ما ساكنش في فيلا اخويا، ساكن في دار، ما مقتنع. واحد الوقيته كنت ساكن في appartement، ما مقتنعش، ما محتاجهاش. فلسفة ايلون ماسك ساكن في appartement، باش تكون عارف. غايقول لك شي وحده لا appartement في جون، appartement تشري appartement ب 200 مليون تتسمى appartement، ما كتسماش شي حاجة اخرى، تسمى appartement. والله يرحم الوالدين، ما تبقاش تانفلونساو بهاد بوزبال هذا. اخرى ها بوزبال راه ما عارف والو، راه ما قاري على والو، ما قاري على ال money management، ما والو، مخو خاوي بالجهد. الا خطا الضحك في راسو والله ما يعرف يدير شي حاجه. هذا الشيء اللي كاين، تبارك الله عليكم. ندوزو حاجة اخرى. اخويا عندك شي وضعية اجتماعية معينة في ال business ديالك محتاج تزوق تبيع، متفق معاك، هذاك تيتسمى investissement، هذاك تيتسمى investissement، ما تسماش شاري investissement. اخويا انا الوضعية ديالي الاجتماعية التجارية هذا خاصني نكون واحد الانسان اللي عنده واحد اخويا ما قلت لك والو انا، ولكن اخويا انت خدام في داركم مخشي، ما شافك حد، ما تدخل رزقك، ما عرفك حتى شي واحد اش كدير، وتتجي وتغدا ومدخلها انا نجحت، عنده هذاك هو النجاح. وبزاف الناس باغيين يديروا ثورة على حياتهم بواحد التفكير خاطئ، باغي يدير ثورة، هو باغي يبان واعر، خصو هو يبين داك النجاح، يبان انني راه درت الثورة. خويا راه باش تهضر لنا على النجاح ديالك اخويا راه تا تكون درتي واحد، على الاقل تكون درتي واحد 5 المليار 6 المليار على الاقل، تتقول حاربتي الفقر، راه تتقول لي حاربتي الفقر. راه هادشي باش قلت لكم، راه كانت راه واحد القضية في الفلوس، راه حنا غالطين، وراه عاودت لكم واللي ما سمعهاش نعاود نقولها ليه واحد تفكرتها عاوتاني. انا راه جلست مع واحد الملايري قال لي هاد الهضرة هادي، قال لي، قلت ليه المهم ما عرفتش كنا تنهضر، ما بقيتش عاقل على الفكرة. المهم قلنا هذا، قلت ليه دابا بنادم زعما باش يقول على راسو غادي مع البلاد، غادي مع الزمان، غير هكا فهمتي، غادي مزيان زعما، شحال تقريبا خصو يكون عنده يعني. قال لي اش غنقول لك اسامي، قال لي دابا ماشي الله تكون غادي مع، قال لي خصك واحد العكاز هنا، واحد العكاز هنا، قال لي تبقى غادي يلاه تمشي مع الوقت، تبقى غادي هكا. قال لي العكاز هو مليار للاشارة، عكاز يعني 2 الملاير، خصك تكون عندي واحد العكاز هنا واحد العكاز، يلاه فهمتي، طاب السلامة عندك دارك طوموبيل وطاب السلامة غادي مع مزيان. انت تا مليار ما واصل، ما عرفت انت تا مليار عمرك ما شتيه ولا. ولا تنقول لك الناس الفلوس تيقول لك يلاه تمشي مع الوقت، 2 الملاير تمشي، يلاه عمرتي ال compte درتي فيه 50 مليون، تيسحابك راسك راك واصل، باغي دير ثورة، باغي تعطينا ال success story ديالك، ضربتي 50 مليون، وملي نجيو نسولوك على 50 مليون تقول لنا كنت ندير الدجاج، كنت نبيع في ال eBay digital product، success story تبارك الله عليك. ال success story كنت نكبر les comptes انستغرام. انا الزلمة كون نعطيو لك اش غتقول لينا. ربي. سير اخويا جنب الحيط، سير اخويا جنب الحيط، انا تنقول لك سير جنب الحيط، ما تكترش عليك العينين، ماشي في صالحك والله. تنهضر معكم بصح وحق الله، راه تنتلاقى مع ملايريه الخنز الفلوس اقسم بالله، وتتلقى عنده حديد عادي. انا راه واحد خونا تلاقيت معاه عنده pick-up، ال pick-up، عنده بيك اب، هذاك غتشوفو غتقول مقاتل مع الدنيا وصافي. اقسم بالله الا ملايري خنز فكادير، ملايري خنز فكادير، صايب بيك اب. علاش؟ حيت هي مسلكات، تيهز فيها داكشي اللي تيهز. نتوما صاحبي 2 دراهم داير شاريه حديده حاطه، تجيبوا عليكم غير الضحك. والله الا تديروا فيكم غير الضحك قسما بالله، والله الا صحاب الفلوس هي تخراو عليكم الضحك. ايوا المهم خوت، انا سرقني الوقت انا كاع، يلا تهلاو ليا في راسكم، السلام عليكم ورحمة الله.